هذا هو المشكل اللي لقيت مع وليدات ديال السمان، كيبقاو يوسخوا لي الشرابه وكيدفقوا لي الماكله. ما عرفت شنو هو الحل العشران. شوفوا لي الشرابه كيفاش كتولي، راه كتولي مسخه وفيها نجاره وكتولي فيها واحد الريحة خانزه، والطبسيل اللي كياكلوا فيه كيبزقوا عليه العشران. شوفوا لي الماء اللي كينزل من هاد الشرابه العشران، راه بدلته غير قبيلة، ما كاينه حتى ساعة ونص العشران. شوفوا الماء كيفاش نزل وكحل، خفت غير يوليو يشربوا العشران ويمرضوا ليا، راه كيطيروا ديال بصح وحركيين بزاف. تكون كاملين تجاوبوني في les commentaires وتعطيوني شي حل اللي غادي نديرو معاهم. دابا راه المرة الثانية وانا كنبدل لهم في الماء، ها هما ما على بالهمش، كياكلوا كيبزقوا كيرونوا ليا الدنيا. وها انتم يلا عمرت الماء، ها هي طاحت فيها النجاره. مشيتو العشران هنايا باش نجيب لهم الماكلة، غير كنحطها لهم كيبداو يدفقوها. خاصني نقل لهم الطبسيل دابا عاوتاني، عا باش حطيت لهم الماكلة ها هما بداو كياكلوا. شوفوا لي الروينه اللي دايرين، كيبداو ياكلوا كيدفقوا في الماكلة. شوفوا لي الماء عاوتاني كيفاش ولاو. والعزوه الصغيور غنسميوه مسعود ولا غنسميوه زهر. شوفوا لي الماء كيفاش ولا. بغيتكم كاملين تعطيوني شي حل في les commentaires، راهم عصبوني.